هذه عجوزة سقساوها علاش بنتك يحبها راجلها، قلت لهم وعلاش ما يحبهاش؟ يا اخي مهنياته ومساعداته في لبسه ومنقياته، بالعطور معطراته، في الجماعة مشرفاته، وفي داره مزهياته، وفي الكوزينة مشبعاته، بشطارتها خلعاته، وبالحمل مفرحاته، جابت له الولاد والبنات وبتربيتهم مهنياته. قالوا لها وعروستك علاش وليدك يحبها؟ قالت لهم هذيك اللفعة ساحراته، بالبخور عاميته، وين يروح مجرجراته، وبفعايلها مكرهاته، حتى القيمة ما عطيته، ومن الجماعة والخرجات حارماته، وجابت له البنات وفي الولاد مشوقاته، والطياب اللي جات تحطها له وليدي مسكين بهلول لقيته. ربي يحفظ لنا امهاتنا وعجايزنا البركة تاعنا، وربي يطول في اعمارهم. صح رمضانكم وصح عيدكم وربي يهنيكم.